السلام عليكم خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بالف خير ان شاء الله. اليوم جيت نشارك معكم واحد الحلوه اللي سهله واقتصاديه كما كتشوفوا. المقادير معايا هنايا عندي واحد البيضه اللي تكون من الحجم الكبير، وكاس ديال سنيده. سنيده كتبقى على حسب الذوق، الا كنتو بغيتوها تكون تجيكم حلوه الحلوه فديروا كاس يكون عامر. وعندي واحد دانونه، و الزيت كواس ما يكونش عامر. وهنايا عندي واحد الفاني، واحد الساشيه ديال الفاني، وخميره ديال الحلويات تكون 7 غرام. انا هنايا عندي 8 غرام، غادي نقص منها. وتبع معايا طريقه التحضير ديال هذه الحلوه. هنايا كما كتشوفوا درت السنيده، غادي ندير واحد قرصه ديال الملح، وغادي ندير البيضه بحال هذا الشكل، وغادي ندير حتى الساشيه ديال الفاني. انا غادي نخلط غير بيديا، تقدروا تخلطوا بالخلاط اليدوي والكهربائي. المهم انا غنخلط حتى يندمج ليا البيض مع السكر والساشيه ديال الفاني. بعد ما اندمج لينا السكر مع البيض غادي نضيف هاد الزيت هذا، وغادي نخلطهم حتى هما. غنخلط مزيان حتى تندمج لينا الزيت مع هاد القوام هذا. وغادي نضيف هاد الياغورت، غادي نبدا نضيف الدقيق على حسب الخليط. المهم الخليط ديال هاد الحلوه ما خصهاش تكون جاريه. وغنضيف الحلوه كما قلت لكم، هاد 8 غرام غادي نقص منها باش تجيني الحلوه، يعني باش تصدق ليا الحلوه مزيان، ما تجيش منفخه بزاف. صافي اكتفي بهاد صافي. وغادي نخلط الخليط ديالي، وهذه هي النتيجه ديال العجينه كما كتشوفوا. هاد المعجنتها غادي نكورهم كويرات. نسيت ما قلتلكمش، هاد الحلوه هذه ما تحتاجش للطبع، غادي نطبعها غير بالمقطه ديال القرعه كما كتشوفوا. المهم غادي تبقاو معايا وتشوفوا كيفاش غادي نطبعها. غنحاول انني نكورهم بنفس الحجم بحال هذا الشكل. وهنايا من بعد ما ساليت التكوار ديال الحلوه ديالي، غادي نجيب واحد شويه ديال السكر سنيده. ومع هنايا راني بديت كنصايب الحلوه. هنايا جبت سكر سنيده، خلطته مع الكوك. المهم كنجيب هاد الحلوه هذه كنحاول انني نغطسها في السكر سنيده مع الكوك. وغادي ندير واحد الحفيره الوسط هنايا، وغادي نطبع غير بالمغطى ديال القرعه كما قلت لكم على هاد الشكل هذا. واخا كيجي هاد الشكل بسيط، ولكن راه كيجي زوين بالنسبه اللي ما عندهاش مع الطوابع تشري الطابع. راه حتى هذه راه فكره زوينه. هنايا راه من بعد ما غادي طيب غادي نعمرها بالمربى. المهم هانتوما معايا حتى تشوفوا النتيجه كيفاش غادي تكون. هاد الحلوه راه بسيطه وكتجي زوينه. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم كما كتشوفوا. نعاود ندير معكم واحده اخرى. انا راه ديما تنبغي نشارك معكم حويجات اللي بساطين وساهلين.
ونتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم. صافي غادي نستمر بحال هكا. صافي غادي نستمر على هذه الطريقه هذه حتى نسالي هاد الكويرات ونرجع باش نشوفوا باش نوريكم النتيجه ديال الحلوى. وهذا الشكل النهائي ديال الحلوى ديالنا كما شفتوا. من بعد ما زينتها بالمربى راه عاودت دخلتها الفران باش يشد ليا المربى راسو، يشد راسو كوفيتير. المهم كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم وما تصوروش المذاق ديالها كيجي بنين وتستحق التجربه. المهم نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وشكرا ومع السلامه حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. ومن بعد ما سالينا الشكل كما كتشوفوا طبيعتهم غادي نديرهم في الفران يطيبوا لينا. نشعل الفران غير على التحت وغنديرهم هما الفوق يطيبوا على خاطرهم بشويه على خاطرهم. المهم حتى يطيبوا ونرجع نزينهم معكم.